يربوع يا عيال، شكله يبي يتغدى معي. السلام عليكم. شكرا لكم على 100,000 مشترك، ورجعنا لكم اليوم يوميات مبتعثة. أهلا وسهلا بالجميع. خلونا نبدأ الفلوق يلا. طيب قبل لا نمشي للنادي وش نسوي؟ أول شيء نسويه يا أخوان بعدها نجمع أغراضنا ونمشي. صديقتي هاي. شكرا لكم يا حبايب على التفاعل. الحين رايحين. انا عندي مشكلة مع الجملة هذه، ما ادري بس عندي مشكلة مع الجملة هذه. الحين رايحين نشتري شنطة عشان نحط اغراض التصوير، وتبدأ الان مهمة البحث عن الشرطة. اتوقع فيه محل هنا، محل حق رياضة هنا، منها نشوف لو في شيء ينفع يعني ناخذه معنا للنادي. تعرفون يا شباب العضل يعني احيانا العضل يبغى له اهتمام، يبغى له انسان يعني متمرس. لقينا محل الحين ونروح نشوف اذا لقينا عنده. هذه الشنطة من عند المدير، شكرا مدير. وهذه شريناها الحين، وشرينا اشياء اخرى. ايوه طيب يا شباب، هذه هي الشنطة اللي شريناها، كبيرة نحط فيها الأغراض هنا. يا سلام، الشنطة أخذتها ب30 ريال يا إخوان. ونكمل طريقنا للنادي. أنا الأيام هذه أنتظر طلبيتي توصل، طالب طلبية إن شاء الله بتحسن من أداء الفلوقات، وراح يكون الوضع فيها مستتب أحلى حلاوة إن شاء الله أنها توصل بسرعة. إيه يا شباب ما علمتكم، المطب هذا المطب أنا عندي عقدة منه. خليني أوريكم ايش شريت، يعني بحكم اني عضل قوي. يا سلام والله مدمر. من ينزل لي ملاكمة كيف يا شباب. انا عندي شيء غريب صراحة في مقاطعي، الاحظ اني ما اصور الا في الليل، لقطات النهار قليلة مرة. السلام عليكم. انتهينا من النادي، الحين بنعبي بنزين. بسم الله. وكذا يصير عشان جاهز. يا سلام صاكل. العموم انا بخلص العشاء وبرقد. صباح الخير. والله ما ادري ايش حصل امس صراحة، ولكني جوعان الحين. فالخطة ان شاء الله باخذ لي شاور ونظبط الغداء. وتغيرت الخطة، قررنا بدال ما نطبخ في البيت اننا نطلع نطبخ برا البيت. يلا مشينا. عن الاجواء اليوم جميلة بعد الامطار، السماء صافية وبراد، الجو زين. وصلنا المكان يا اخوان، وصلنا المكان. هذا المكان اللي ان شاء الله بنتغدى فيه. طبعا الوقت تأخر والشمس بدأت تغرب. هنا بنقعد ونطبخ غداء. بسم الله. هذه تكيتنا يا شباب، الحين نرتب الامور ونبدا الطبخ. الحين نضيف عليه الزيت. طيب يا شباب حطينا الزيت، والحين نقطع البصل. نقطع البصل والطماطم والدنيا، بس اول شيء نقطع البصل عشان نحطه على الزيت. وهذا البصل قطعناه. يا اهلا وسهلا. ايوه بعد ما حطينا الحين الطماطم نقطع الطماطم. وهذا الطماطم انتهينا منه. نجهز البطاطس والفلفل. هذه البهارات يا اخوان، نحط البهارات الصحيحة والخشب. الحين نحط الطماطم. بسم الله.
حطينا الطماطم ونخليه شوي ينطبخ. والله ما ادري وش جاني وش الفكرة هذه الحين قبل المغرب اجي اطبخ انا فطوري. شفت الجو صراحة زين اليوم وقلت يعني لازم نستغل الفرصة هذه، لان الفرص هذه ما بتجي الا السنة الجاية مع الشتاء. دام الجو كذا وصيف نستغل الفرص هذه. والله في كلاب واجد، شكل الكلاب يتغدوا معي. كيف تعرف ان نطبخ؟ اذا شفته بدا يذوب معك تعرف ان نطبخ. الحين نحط الدجاج ونحط البهارات ونحط الباقي العش كامل. حلو. احنا حطينا الدجاج، الحين نحط باقي البهارات ونحط شوية صلصة طماطم. اللي يبغى يحط واللي ما يبغى مو مشكلة. حلوين. نحط الماجي، نحط شوية بهارات ما نكثر. بس يكفي. عاد كل واحد واللي يعجبه. انا عن نفسي ما تعجبني بهارات زايدة، يعني بهارات خفيفة تجي ممتازة. اهم شيء الطعم يكون موجود، بس اذا زادت يخرب الطعم. والله يا جماعة الخير ايش احكي لكم عن ريحة الكشنة، لكن بوريكم اياها. تعالوا. صلاتي على النبي. نزودها مويه وملح. المويه تكون على مستوى الدجاج. المويه تكون على مستوى الدجاج يا شباب. طبعا انا حافظ وزنية الملح يعني بحكم اني طباخ قديم. اول ما يبدا يغلي نكتمه. حلوين. حطيت الملح بالكيس عشان ما ينكب. اهم شيء يا اخوان الاقتصاد، انك تكون شخص تعرف تقتصد، تعرف توفر عشان تعيش في هذا. اوريكم جمال المنظر والمكان اللي انا فيه. يا سلام يا سلام يا سلام. يا عيال جربوع جربوع يا عيال، شكله يبي يتغدى معي. السلام عليكم. نصير اصحاب. تعال. هذا ذيله. ايوه هذا. كيف نصيد يا اخوان؟ نطبخه بدال الدجاج. الحين هو ليه ما يحترمني؟ المفروض ينحاش صح ولا لا؟ وضغطنا الحين اول ما يبدا يصفر نحسب له ربع ساعه نرجع للفار. لا شوف الجمال يا شباب. بدأ يصفر. ننقص النار عليه شوي ونحسب له ربع ساعة. يا جمال الجو، يا جمال الوقت. والفار انحاش. الفار اختفى ما لقيته. ايوه هذا فار ثاني. شوفوه. جربوع ثاني ورا الكيس. ايوه ضربت كلاب هناك. وش الاشياء الغريبة هذه؟ لقيت جربوع ثالث يا اخوان. شوفوهم اثنين، واحد هناك صغير. ايوه هذانهم الاثنين. الشباب في شيء غريب يا اخي، متجمعين علي. هنا واحد ورا اثنين ووراي واحد وهنا واحد، كل شوي يجوا لعندي ينحاشوا. شوف زي هذا يبغى يجي عندي. تعال لو فيك خير تعال. جو نحاش على طول. طيب يا شباب الحين مرت الربع ساعة، وش نسوي؟ نحط الرز ونقوم نصلي ونرجع له. نضغط الحين يا شباب. اول ما يصفر نحسب له 10 دقائق 12 دقيقة ربع ساعة بالكثير ونقفل. الحين انتهت ال10 دقائق يا اخوان. نقول بسم الله.
وهذا الشاهي حطيناه، ونقول بسم الله. وهذا غدانا اليوم، ونقول بسم الله. هذا اللبن وهذا المويه، وناكل. طبعا بنخلص اكلنا ونمشي على طول، ناخذ الشاي معنا بس، ننتظر الشاي لين يجهز ونمشي على طول. وخلصنا الغدا الحمد لله، والحين ماشيين. وهذا شاهينا الرهيب هذا البراد، والحين ماشيين. يلا قاعد ادور حلاق. الحين دورت في جوجل ماب، لقيت حلاق عليه مدح، والحين بروح اشوفه. هذه اول مره بخون حلاقي فيها، ان شاء الله انه ما يشوف الفلوق هذا. عليك ابشر بالعوض، ان شاء الله نعوضك ونحلق عندك المرات الجايه. هذا هو الحلاق لقيناه. مدير والحمد لله بعد ما خلصنا الحلاقه وترتبنا وظبطنا الامور، باخذ لي شاور سريع، بعدها بنغسل الملابس، وبعدها بننظف المطبخ، وبعدها بنرتب الشقه. طيب شباب، هذه غسالتنا المتواضعه. ما بسوقها مكانها. تحركي تحركي. هنا بالغسيل الحمد لله. وبكذا وصلنا لنهاية المقطع. أتمنى أن المقطع عجبكم، ولا تنسوا الاشتراك واللايك واكتب لي كومنت تحت. كان معكم أبو طلال، والسلام عليكم.